Salam, bonjour, bonjour. اليوم جيتكم avec un gâteau très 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 bon. مانيش نشكر في روحي بصح جلي essayé il est bon. نحتاجو لهذا لو غاتو 4 حبات بيض، نحتاجو 2 فيغ 2 مزور تاع الفرينه، 3 كار تاع الزيت، 3 كار هنا حطيت شويه حليب وشويه ما، خلطت اونتر الحليب والماء درت 3 كار. نحتاجو ان باكي دومي لوفور، نحتاجو زيست دورانج ولا سيترون، 120 غرام سكر، ملح، وبالطبع لو بلا لازم نديرو له الزيت ونحطوه دو كوتي. نحلو البيض نتاعنا بالحبه كوم جو لو دي توجور، لازم تحلو بالحبه. اون سي جامي تكون وحده فاسده تفسد لكم الاخرين وتكونوا عندكم غير هذوك الربعه. انا ما دامناش، انا نحل كل ساعه وكل وحده وحدها. بغاف نوزن لكم هذوك 120 غرام تاع السكر، يجيو كما ببخي واحد 5 ا 6 كويير. تحبوا تنقصوا السكر نقصوا، سي با ان بروبليم. واش هي انا جاوني سي كويير ماشي بومبي. نطلعوا هذوك البيض مع السكر، ابخي نحطوا الزيت نتاعنا بشويه ونطلعوه بشويه، نزيدو نحطوا هذاك الحليب والماء. قلت لكم خلطت اونتر الحليب والماء باش ما نستعملش بزاف الحليب. نزيد نطلعهم بالباتور، ابخي نحبس الباتور، نحط لو زيست. نتوما حطوا المنكه اللي تحبوا، انا حطيت لو زيست دورانج، جبدته من الكونجيلاتور، خضرته معاكم ديجا وخبيته، جبدته من الكونجيلاتور حطيته مع سا دون اون بون اودور. دركا نعقبوا لا فارين تاعنا، نحطوا الكاس الاول نعقبوا بيان سور في لا باسوار. يفو تاميزي توجور لا فارين، تعطيكم une légèreté في le cake et puis on sait jamais ce qu'on peut trouver à l'intérieur. نحبسوا الباتور ونوليو باللو فوي ولا une cuillère ولا une spatule. المهم c'est à vous de choisir. نديروا le deuxième verre de farine. جاوني زوج كيسان فرينه، تجي سيمي ليكيد، ما تجيش ليكيد بزاف وما تجيش عاقده. نحطوا الباكي ونص تاع لا لوفور، نزيدوا الملح لتحسين الذوق بيان انطوندو، ونكملوا نطلعوا باللو فوي كوا. ندخلوا مليح لهذوك لي زانغريديون اللي حطيناهم دركا مع بعضهم، ندخلوهم بيان كوم يلفو. وزالي فواغ درك نعس لكم كيفاش جاتني لا بات. قلت لكم ما تجيش ترو بيباس وما تجيش ترو ليكيد. نكملوا نحيو هذوك اللي على لي بور بلا سباتول وشوفوا كيفاه جاتني لا بات. فوالا كيف تشوفوا فيها. نجيبوا البلا تاعنا بعد ما حطينا له الزيت بيان سور، ونحطوا له بابي سولفيريزي. الا كان عندكم، ما عندكمش حطوا الزيت برك وشويه فرينه هكا. جو كول بيان. انا ما عنديش، جي غيوتيليزي واحد ماشي عيب، ما عنديش، درت واحد قديم كان في البلا، زدت لصقته مليح بالزيت باش ما يطيرليش. دركا كاس كون فا فير، اون فا بروندر اون بارتي من لو ليكيد هذيك طيب اون 3 فاز. هاد الكاطو هذا يطيب لنا اون 3 فاز على 3 مراحل. نهز 3 لوش هادو السقاي، نهز بيه ولا السقايه كل واحد كيفاش يسميه، نهز بيه ومن بعد نمشي على لي كوتي، نمشي على لي كوتي بلا سباتول. لو فور راهو شاعل كوم لابيتود ا 180 دوغري دوبوي ان كار دور، لازم يكون سخون. نحط لو مول تاعي، لو غاتو هذا تاعي يطيب، ما يطيبش كاريمون، يطيب شويه برك. هاوديك انا نمس فيه ما كاش اني بلو ليكيد. دركا انا راح نحط لا كونفيتور. عندكم اي كونفيتور حطوها، هي نورمالمون يندار غير بلا كونفيتور. تحطوا كونفيتور دو فريز، كونفيتور دابريكو، المهم حطوا لا كونفيتور كو فوز افي. بصح واش هي كي تعودوا تحطوا فيها ما توصلوهاش لو بور باش ما تسيح لكمش على الواحد ودير وتفسد لكم لو غاتو. اون مي جوست او ميليو، اون اساي دو هكا ديفيتي لي بور. ومن بعد دركا نزيدو نهزو هذيك لاباط توجور بلا لوش ولا بالسقايه، نهزو هكا ونبداو نحطو على لي بور. ما تحطوش او ميليو باسكو تمشي لكم لا كونفيتور، حطو على لي بور ماشي على لو بور دو مول. فوالا كيما راني ندير، باسكو كون تحطو في الوسط او ميليو لا بات elle va faire marcher هذيك elle va faire couler la confiture وتلصق لكم على لو بور تاع لو مول. دونك اليزي على لي كوتي على الاحراف. فوالا ومن بعد نوليو
نحطو في النص. فوالا نحطو في النص، نغطيوها بيان، نغطيو لا كونفيتور هذيك تاعنا مليح باش ما تخرجلناش. اون اساي دو فيغ مع هكا لا لوش باش ما نكتروش بزاف لاباط. نحطو غير على لي كوتي لي يبانو، ونمشيو بلالوش بيان انطوندو. نزيدو نرجعو لو مول تاعنا يطيب. قلنا جوست لاباط تحكم روحها. فوالا راكم تشوفوا فيا كي نحط صبعي ما تلصقش. انا هاد لا تروازيام كوش ما حبيتش نحط لا كونفيتور. حكمت واحد ان بو تاع كريم ديسير شوكولا، زدت حطيت له شويه كراميل، حليتها مليح مع بعضهم وحطيتهم. جي با فولو ميتر لا كونفيتور، حبيت باسكو لي زونفون يزادور بوكو لو شوكولا. قلت انا بوركوا نو با شونجي، ماشي سي با ماشي لازم لا روسيت نلقاوها نديروها اكزاكتومون باغي. جي فولو شونجي. نورمالمون سي لا كونفيتور، انا ما حبيتش نحط لا كونفيتور، حطيت الشوكولا وانا من عشاق الشوكولا، جادور لو شوكولا. نزيدو نعاودو لا ميم اكسيون، نحطو على لي كوتي. قلنا باش ما يمشيناش لو ميليو نحطو على لي كوتي دابور. فوالا ومن بعد نوليو كي نكملو نحطو على لي كوتي، نوليو نغطيو لو شوكولا تاعنا هذاك. عندكم ما عندكمش لا كريم كريم ديسير، ذوبوا الشوكولا ولا الشوكولا تارتيني ولا الشوكولا اللي عندكم، حطوه هكذا كيما درتو انا وغطيوه باللاباط. ونزيدو نرجعو انكور لو غاتو تاعنا. سيت فواسي اون فا ليسي بلو لونطون، خليوه يطيب حتى يديرنا هذيك لا كولور دوري، لا كولور هذيك لا كولور دوري. نحطو لو غاتو تاعنا يطيب. وهنا انا حابه نديكوريه بلي فريز. نتوما لا ديكوراسيون بعد سا ريست ان شوا. عندي دي فريز نقطع فيهم اون لاميل، اون لاميل تري فين، سي دي غروس فريز. دونك نقطعهم اون لاميل فيل ومن بعد نعصر لهم القارص باش ما يفسدوناش. فوالا ونحطهم في الفريغو، نغطيهم بيان اونطوندو. غطيتهم وحطيتهم في الفريغو حتى بعد. فوالا لو غاتو تاعنا راهو طايب. نفرغوه في صحن، une assiette plate bien entendu. نحيو هذاك لو بابي دركا il est à jeter, il n'est plus réutilisable. On le réutilise une deuxième fois, pas trois. Bref, دركا انا راح ندير une décoration. نحط هاد لا سوتاس في النص ونجيب لو سكر غلاس et je saupoudre le pourtour du gâteau. هادي سي ديكوراسيون حبيت نديرها انايا. نتوما حبيتو ديروه ضربه مره سكر غلاس ديروه. المهم قلت لكم المرحله هذه الاخيره سي ا فوتر شوا، ديروا واش حبيتو. ليسونسيال لو غاتو عطيتكم لا باز تاع لو غاتو كومون اون لو في. بعد لا ديكو سي ان شوا. انا نحط له سكر غلاس طو لو تور، تبقى لي هذيك في النص فارغه. نجيب ان بو دو كونفيتور شويه برك مش بزاف باسكو راح نحط قلت لكم لي فريز ولازم يلصقوا باش ما يروحوليش هاك وهاك. فوالا جيتال بيان لا كونفيتور على في لو ميليو. ودرك نروح نجيب هذوك لي لاميل دو فريز اللي كنا قطعناهم وحطيت لهم لو سيترون. جو في فير تو لو pourtour avec ces lamelles de fraises. صدقوني ولا vous n'allez pas regretter de faire ce gâteau. عندكم دي بانان حطوا دي بانان، قلت لكم ما عندكم والو saupoudrez de sucre glace ولا حطوا كونفيتور وديروا له كاوكاو مرحي محمص ومرحي. المهم قلت لكم سا غيست ان شوا، كل واحد يديكوري حسب امكانيات وحسب الذوق نتاعو. انا جو كونتينيو ا ديكوري افيك هذوك لي لاميل دو فريز. جي ميليو دوني هكا نظرة مليحة الكيك هذا تاعنا. سي با باسكو سي ان غاتو سامبل كون دوا با الديكوري. فوالا جي فيني باغ اون فريز في النص بها لي فايت بيان اونطوندي مغسولين مليح. فوالا دركا جو في كوبي ان مورسو اي فوز الي فوار هذوك لي زيتاج اللي درنا. سي ان غاتو ا 3 زيتاج. فوالا 3 طبقات. Vous allez voir comment a été fait. تشوفوا bien entendu la confiture بوحدها، le chocolat وحده. نتوما قلت لكم vous pouvez le consommer sans fraise. او قاعده غير نعاود باش هكذا ما تقولوش لازم. فوالا هام ديك لي زيتاج شوكولا
كونفيتور. نتوما حبيتو ديروا الشوكولا يكون من الفوق، قلبوا لو غاتو بعد ما تنحيوه. حبيت نعطي لكم هاد لاستيوس، ما عندكمش لو بلا غاتو، انا شريت واحد وتكسر لي، حطوا ان سالاديي ترانسبارون فوق لو غاتو تاعكم.